السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله يا ربي يدوز هاد الايام كلها وان شاء الله تكون اخر الاحزان على المغاربة كاملين وعلى المسلمين اجمعين. هذا الفيديو هذا صراحة ما فيه لا مقدمه ولا والو. لهذا الفيديو بغيت غنقول لكم على الاحاسيس اللي كنحسوا بها حنايا، الناس اللي كاينين هنايا، المغتربين اللي خارج المغرب. راه الشعور ديالنا راه خايب خايب بزاف، اقسم بالله العظيم ان الشعور ديالنا خايب بزاف. ما كرهناش حنا كنا حتى حنا تماك في المغرب وعايشين ديك الحاله. المهم نموتوا كاملين ولا نعيشوا كاملين كيف ما كنقولوا، حيت صراحة اقسم بالله العظيم ما بقات عندنا لا ڭانة، ما نعسناش حتى حنا بحالكم. الناس متشردين في المغرب وحتى حنا قلوبنا تماك معاكم، ما كنعسو ما والو. راه عرفتي، راه من نهار الجمعة النعاس طار، الخاطر ما كاينش، اقسم بالله العظيم. شتي، راه واخا حنا بعاد على المغرب ولكن حنا قلوبنا دائما تماك، سواء في المحنة او لا في الفرح او لا في اي حاجة كتصيبنا حنا المغاربة بيناتنا. اقسم بالله العظيم الى قلوبنا راها متعلقه بهذيك الارض. وكنتمنى ان شاء الله تكون هذه هي اخر الاحزان. يا ربي تبعد علينا الكوارث، يا ربي تبعد علينا الافات، والله يلطف بينا يا ربي كاملين، الله يلطف بينا يا ربي. انا ما كرهتش صراحة لو دابا نكون حتى انا تماك ونمشي ونعاون هذوك الناس، ونمشي حتى انا ونهز ونحط ونعطيهم ونشوف الفرحة في قلوبهم ونشوف الفرحة في وجههم. والله العظيم الا واحد الاحساس راه بحال اللي تيقول لك العين بصيرة واليد قصيره. بعيد علينا الحال باش نوصلوا لتماك. كاينين الناس من امريكا، كاينين الناس جاتهم الفرصة وانهم مشاو، وتبارك الله راه مشاو لتماك وشاركوا حتى هما في المعاونات. حنايا هنايا اللي كاينين دابا هنايا في المريكان، راه حنا حتى حنايا كاين مسجد هنايا كيتجمعوا التبرعات، كاينين بزاف ديال الناس اللي مكلفين بحال الشكل ديال الجمعيات كيجمعوا حتى هما التبرعات. والحمد لله حنا مغاربة تبارك الله، كون الشباب ديال الناس ديال المغرب، لا الشباب ولا الناس الكبار ولا اللي ساهم بهذوك بالمعاونه، راه ما شاء الله. اقسم بالله العظيم الا كنشوفوا هذوك الفيديوهات راه دموعنا ما كتحبش. كنشوفوا الفيديوهات، الناس اللي ماتوا ليهم حبابهم، الناس اللي ربوا عليهم الديور، الناس اللي ماتوا، المراة اللي ماتوا ليها راجلها وولادها كاملين، كتقطع في القلب. الوليدات الصغار اللي ماتوا لهم والدهم وعائلاتهم، راه هداك الشيء كله كيدوز قدام عينينا. راه ما كنعسو ما كنشوفوه، ما كنعسو ما كنشوفوه، ما بقات عندنا خاطر لحتى شي حاجة والو. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. وزعما وكنشوفوا بعض الفيديوهات، كاينين شي ناس اللي مازال يعني عادي عندهم الحداد كاين في المغرب، سواء في المغرب ولا خارج المغرب. حتى حنايا اللي كاينين هنايا، لا سواء في اوروبا ولا المهم خارج المغرب، كنا دايرين الحداد. راه ما بقينا لا كنشوفوا لا تلفازه ولا اغاني ولا حتى شي حاجه. ولكن كاينين شي بعض النماذج، سبحان الله، الله يهديهم، عندهم الدنيا هانيه، الناس الدنيا في حداد. المغاربة كلهم شادين الحزن في قلبهم وهما عادي كيحطوا ستوريات، الغناء، فيديوهات زوينين، ما شاء الله، الله يهديهم وخلاص. هادشي اللي غادي نقول. الحمد لله على الولاد ديال المغرب، الناس ديالهم ساهموا باقل ما هي حاجه، اللي عنده شي حاجة في الاستطاعة ديالته كيعطيها. الحمد لله حتى حنايا الناس هنايا اللي عطاو اللي قدوا عليه. المهم هو المساعده، وقطره بقطره كيحمي الواد، هذا هو المهم والمضمون في المغاربة كاملين. المغاربة الحرار كلهم ساهموا في هذه المعاونه، سواء بالدعاء او لا باللي عندهم، بالبركة في الفلوس او لا في اي حاجة د الحوايج ولا شي حاجه. المهم شاركوا وساهموا باش يدخلوا الفرحة لقلوب دوك الناس اللي مازال مساكن على هذيك الارض السعيده. رابوا لهم ديورهم، فرحوهم مساكن بالحويجات، بالماكله. راه داك الشيء راه مؤسف بزاف بزاف. والحمد لله ما خلاو للناس الاخرين ما يديروا. اللهم لك الحمد، قادرين على بعضياتنا، معاونين مع بعضياتنا. وانا راه كون كنت تماك راه ندير حتى انا اللي في جهدي، دمي ونعطيه. الحمد لله على كل حال. والله العظيم الا ما بقات عندنا خاطر حتى شي حاجه، حتى الهضرة تقطعت لينا. كنهضروا فقط على هاد الزلزال اللي جا وعلى الناس اللي ماتوا وعلى الناس اللي مازال مراض وعلى الديور اللي رابوا وعلى هاد الشيء كامل اللي كنشوفوه في الفيديوهات. كنهضروا غير على هاد الشيء، ما بقات عندنا لا هضره لا والو. كنشوفوا غير بحال هادوك التصاور والفيديوهات وكنبقاو كنشوفوا في داكشي وتنقولوا الحمد لله، الله يلطف بينا جميعا، الله يلطف بينا. والله يكون حتى مع الناس ديال ليبيا والناس ديال العراق اللي جاوهم الاعصارات. الله يستر، الله يحفظنا يا ربي، والله يحفظ امه سيدنا محمد كاملة كاملة. بزاف ديال الحاجات بغيت نقولهم، ولكن كلشي تخربق عليا، ما نكذبش عليكم، لان شحال وانا كنقول بغيت ندير فيديو، بغيت ندير فيديو، ولكن ضروري خاصني نديرو، لاننا حنايا الناس اللي خارجين المغرب راه حتى حنا مقصحين بزاف من جهة المغرب ديالنا. الله يحفظه والله يحميه، والله يحفظ لنا ملكنا، والله يحفظ الناس القوات المساعدة اللي مشاو، تبارك الله عليهم ما شاء الله عليهم، نتوما دايرين جهدهم وكثر من جهدهم. والحمد لله الناس المغاربة اللي كاينين تماك ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم والله يرزقنا، الله يرزقهم من خير ديك البلاد. والحمد لله على كل حال، هذا قدر الله وهذا مكتب ديال الله، مرحبا به. كنحمد الله وكنشكروه. وحاجه وحيده اللي الواحد خصو يديرها في باله هي ان الدنيا فانيه، راه في ثواني الدنيا غادي تفنى. الانسان يدير الاخرة ديالو ويتثبت ويدعي الله يعطينا الثبات عند الممات وحسن الخاتمة، والثبات حتى في الدنيا. الانسان يديها غير في الدين ديالو وفي صلاته، انسان ما يديها شي في هذيك المظاهر وفي داك الحاجات اللي حنايا عايشين فيها. ما كاين غير نجريو على هادي وخصنا الفلوس، خصنا هادي، خصنا هادي، هذا راه كله طموع الدنيا. انسان الواحد يعيش الدنيا ديالو كانه سيعيش دائما، ويعيش الاخرة ديالو كانه سيموت غدا. انسان يدير الدنيا ديالو وما ينساش الاخرة ديالو. حنا الغلط اللي كنديرو هو اننا كنعيشوا الدنيا ديالنا، كنفوتوا الاوقات ديال الصلاة ديالتنا، كنفوتوا الدين ديالنا، كنقولوا كل شيء حلال. هذا هو المشكل ديالنا. الانسان يتبت وياخذ الدين ديالو، يصلي صلاته، يصوم، يدير الخير، يسكت على الحاجة اللي هي خايبة. الانسان اللي كيجرح انسان يهضر بالكلمة الطيبة، حتى هي راه كتسمى صدقه، ويدير الخير على قد اللي قادر عليه، راه كلشي كيتحسب عليه في ميزان الحسنات ديالو. ونتمناو من الله اللطف، ونتمناو من الله الحسن الخاتمة، ونتمناو الله يرحم هذوك الناس اللي ماتوا، راهم مشاو شهداء عند الله، والله يشافي الناس اللي باقيين مرض، الله يعاون هذوك الناس اللي كيحفروا وكيجبدوا هذوك اللي مازال طايح عليهم الردم، راه مازال كيجبدوا في الناس، الله يعاونهم، الله يقدرهم، والله يقدر هذوك الناس اللي كيديروا الخير وكيعاونوا، الله يقدرهم على فعل الخير. وهذا الشيء اللي غادي نقول صراحة ما كاين كلام، الحمد لله. الله يجعل هذا الشيء كله في ميزان حسناتهم، والناس اللي ماتوا الله يجعلهم في الجنة الفردوس. وبسلامه عليكم ان شاء الله، يفوتوا هاد الايام ويفوتوا هاد الحزن هذا، وان شاء الله نشوفكم على خير، وبسلامه عليكم.